السلام عليكم الكبيدات، كيف دايرين؟ بخير؟ لبس عليكم؟ هاني الامور بخير، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير في احسن الاحوال يا ربي. ايوا البنات، الخوت، خواتاتي، اليوم فيديو جديد ونهار جديد. المهم ما كاين مي الدار اختي، عرفتي واحد الروينه بقات كترون عندي، ترون، قلت والو اليوم خصني نجمع ديك الروينه ديالتي. ايوا البنات هنايا نتوما معايا. ايوا كيف ما كتشوفوا معايا البنات، واحد الروينه قلت لكم يا سلام. شوفي كتبقاي كل نهار تجبدي هاد الكريم، تجبدي هاد العكار، تجبدي هاد الشيء، كتبقاي ترجعي مع الزربات حتى كترول لك القضية. نتوما على روينه على روينه، ما نعاودش لكم كلشي مرون، كنبقى غنجيو نلوح نجيو نلوح نجيو نلوح، صافي ترول ليا كلشي. المهم قلت دابا ندير معكم واحد الروتين خفيف ظريف، نجمع الدنيا ونقيها ونقادها ونطرفها، وهانتوما معايا البنات ما تزابيوش. ايوا هنا درت واحد الطاسه، درت فيها واحد الزيت، درت فيه شوية سانيكروا وشوية جافيل شوية، المهم باش نمسح بيه الدنيا هنايا، نمسح كلشي. شوفوا هاد البواطه حتى هي، ما نقولش لكم، ها نتوما راني مرونة هكا كلوزات، ما نقولش لكم كلشي مرون هنايا. l'écran ديالي هي هادي اللي كنستعمل حاليا دابا، واخا كنت كندير Avène، من بعدها درت هادي البنات، ومن بعد خديت هاد كالين، هذه كنت واخداها لولدي ما كيبغيش يديرها ليا، ما كتشد فيه الشمس بزاف كيلعب الكره، كنت خديتها ليه ساعة كاع ما باغي يديرها كاع بالمرة، ايوا خليته على خاطرو. كيدير l'écran قال لي مالي دريه خويا الدريه ديالها غادي هنايا. ايوا كيف ما كتشوفوا ها نحيد الروينه عليا، هذه كنديرها ملي كنبغي ندير شي ماسك ولا كنبغي ندير ال make up، الماكياج ضروري. الماكياج الصراحة ما تنديروش بزاف، غير الا كنت معروضة البنات ما عنديش باش حاجة سميتها الماكياج و l'écran ضروري. المهم البنات هذه شريتها وكنبقي والله العظيم ما عمرني استخدمتها، قالوا لي زوينة وكنبقى عمرني ما جربتها. هانتوما البنات ديال الزغب، قال لك تتبقاي ديري بها بحال هكذا وكتحيد الزغب، ما عمرني ما جربتها، دابا ما كاينش. والله البنات الا بصح قسما بالله الا زوينة، انا جربتها فهاد اللحظة، غير ما تحكوش بزاف ها نتوما، والله الا كيحيد الزغب. واش غيبان لكم ولا لا ما عرفتش، هي راه اللحمة كله تحيد مع الصابون، والله حتى كتحيد الزغب قسما بالله الا. يلاه غنجربها اول مرة غنجربها معاكم وحق الله العظيم، والله الا والله حتى كتحيد. المهم غنسالي انا معاكم غنخدم بها، بقى ما عمرني جربتها، يلاه خديتها البنات، خديتها مع الاشفاق اشفاق الشر، الله الا الله يعمرها دار الصراحة داك السيد. انا نعرفو راه كاين البنات هادو كانوا جاوني cadeau صراحة، كان ليا راجلي، ولكن الماركة صراحة وعطوها فيهم خطيرين البنات، واعرين كاع الالوان كاينين هنا. هادي واحد الريحة كانت كتحمقني وكنسالات ليا البنات، بقات عندي ديال العود واعرة البنات، خطيرة خطيرة هاد الريحة واعرة صراحة، ولكن خوات صافي. انا جربته صراحة زوين البنات، عندي فيه نحط هنا هادشي مرون. وهذه البنات هي ضروري ملي كنبدا في الليل واعرة البنات، هي زوينة صافي. هذه زوينة ملي كديري الدواء لشعرك تتبقاي تماسي بها هكا الدواء باش كيدخل لك في المسام. ايوا هادشي اللي كاين البنات. ايوا هذه خلاص راه خوات، هذه فيها نتاف، فيها مقيس باش كندير المانيكور اللي ديال اختي الراس، هادشي مقيس باش كنحيدو دوك الحيمات اللي في الجناب ومبرد وشي. هانتوما البنات هذه باش كتبقاي تدفعي هكا اللحم. المهم اللي كيخدم مانيكور غادي يفهم المانيكور البيديكور. صراحة هذه الريحة ديال هذه حتى هي واعرة البنات، قسما بالله وشريتوها تتعجبكم. انا بعدا كنقول لكم الحاجة الصراحة اللي مجربه، والله ما نكذب عليكم البنات، هذه بقى عندي غير الزيت ديالها ديال اللحم، عرفتي ريحتها والله حتى ريحه النقا، ريحه النقا كتحسي براسك واحد الريحة خطيرة ديال بحال يلاه تكوني مندوشه، بحال ريحتها خارجه من الدوش، ريحه النقا فيها غزاله، ريحه النقا البنات واعرة الصراحة. كتبان الكاميرا ماشي هي هذيك. ايوا البنات هادشي اللي كاين، نشعل لكم الضوء قليل باش تبان الاضاءة، ويمكن الا وصل ليا ال prise مزيان. مزيان. دابا الضو، على الضو دابا الاضاءة مزيانه البنات ياك. ايوا المهم هانتوما معايا البنات، مسحت هنايا هاد البلاكار حيت ما عرفتش حتى من الزغب ديال شعري فيه. شحال انا بقيت جمعت هاد الروينه في الحقيقة. ما شفتش اللي شاف coffre غيقول السيدة شبعانه العاق. ال coffre كان عندنا ايام هاد الوالد ملي كان خدام كيحط فيه الفلوس الحبة والعاقه، دابا ما بقات العاقه. ايوا نتوما معايا البنات، نشاركو معكم النظافة ديالنا والروتينات ديالنا البنات. كاينه الحاجة اللي في الحقيقة خصها تلاح. دابا هاد الزيت ديال جونسون عندي جوج، حيد واحد ونخلي واحد، ولا واحد نخويه واحد، ما عرفتش كيفاش نخويه، ما عرفتش كيفاش صراحة. كنحتاجو حتى هوايا ملي كيكون شي عراسي وكيكون الماكياج البنات ما كنديرش la crème، كندير هاد الزيت ديال جونسون هو الاول كيرطب لك البشرة وكيزيتها باش ملي دير fond de teint ما يبقاش يبان بحال وجهك مقشر بحال. ضروري اي وحده دير ال fond de teint نيشان والله حتى وجهها يبان بحال مقشر بحال شهب بحال. المهم كيبان لك داكشي ماشي هو هذاك. ديري زيت جونسون عاد ديري بنيت ال fond de teint واعر، كيجي واعر ما كيبقاش يبان لك ال fond de teint معيق في وجهك ولا مقشر ولا، كيرطب اللحم زوين. المهم فين بادر شي من الخدمة؟ على السلامة. السلامة. سلام. ويلا خطر على الوجه ديري fond de teint تخرجي الشمس تبقاي تدوري ماشي مزيان. شوفوا البنات هادي فيها طبقات. هاد الوان صراحة ما سكن تروح تريح ما نديرهمش ال fond de teint سالي البودغ تاعنا ماشي fond de teint. اللون ديال مشعشع يمكن لا علاقة. المهم كنحاول crème hydratante ديال الليل وهاد ديال النهار. ضروري البنات من l'écran، ضروري من غيرها راه كدير شي داك fond de teint ناقص. هذاك راه كان شي عرس هادشي ديال ولدي اللي كنت خديت ليه والو والله ما بغى يديرها ليا تقولوا البنات والو والو والو. الحقيقة خصني نقلب ليه على شي سبراي كترش ما تبانش. قالك والو والله ما نديرها ماني مرا. المهم les fonds de teint غنحاول نجمعهم هنا البنات. دابا هنا اشنو غندير هنا؟ وهادو ديال الحجبان بحال ال marron ضروري، وهذا ندير معاهم الطوماطات هنا. هادي ديال العينين الصفراء، وهادي ماديكاسول البنات ملي كنتحرك في الكوزينة وشحال ضروري كنجي نديرها على حساب la trace. ندير فيها هذاك l'anti-cernes. عرفتي هادي والله الا واعرة، يلاه جربتها ديال الزغب اللي خديت داك النهار والله تفنه، يلاه جربتها قلت غنجرب بها وفعلا والله الا حيدت لي دغيا لا تماره لا عذاب وما كتحسي بحتى حاجة. والله الا زوينة الصراحة. قلت لها هي باقا بنيت، انا قلت لها ما عمرني جربتها اول مرة غنجربها وفعلا زوينة والله الا بصح. هي تبغي بحال هكا اللحم ناشف داك النهار سكينة داتها الحمام وكنت تورك عرفتي بحال تحرقات بحال هكاك حرقه بحال حرقه تحردت. لا تبغي اللحم هكا ناشف وغير بشوية ما توركوش عليها. والله الا زوينة في الحقيقة، انا جربتها دابا. قلمات هادو ضروري عشان ما تديش شي شبيكات صغار. في الحقيقة غنحيد هاد الكبيرة ونجيبو الصغار باش تجمع ليا هادشي. هادي اللي بغيتها، هادي pharmacienne. حيت بصح ديال الحبوب زوينة والله. الا كنت جربتها الغسال ملي نضتي داك الحبوب، عرفتي دغيا كرماتو، زوينة الحبوب والله حتى واعرة هادي ديال الحبوب، والله حتى بصح مجربه انا، عاطيه ليا الطبيبه. عاطيه ليا الطبيب والله الا ديال الحبوب، وبغيت نجربها لعمران هكا على داك الحبوب اللي ناطفين، جربوا، قالت لك كتحطي نقيط على الحبوب، وفعلا والله حتى مجربها على الغسالة، هي خاوية اصلا خوات. نجربها لعمران على حساب الحبوب اللي ناطفين ديال حب الشباب، شوفوا ربما تكرموا لي كديري. اي ولكن ملي كدير من ديك اللي كتكون غتفرقع كدير نقيطه فوق منها كتكرم في البلاصة، ما كتبقاش حتى la trace. هذا هو la trace، هو الخايب في حب الشباب، ما يديرش معاه بالو ويساه كيحيدها بوحدو. ولكن واخا ملي كدير واحد النقيطه قال لك كتكرم الحبة. انا قربت، عرفتي الا قرب لي، عرفتي راكم عارفين اخوتي الحب الشباب راه صراحة عرفتي كيخسر الوجه، كيخسر الوجه، عرفتي اللي كيقرب لي والله الا كيخسر الوجه. هادي راكم عارفين البنات اللي بالشفار. ايوا البنات راه عارفين ضروري منهم تما اي بنت عندها كاينه شي وحده ما عندهاش، كتجيك شي خرجه على غفلة خفه زربه من كتحيدي بها الضرب مع بابا من الوجه. خصني نشري منهم بزاف والله الا زوينين هاد البوينجات، كتابليكيو بهم الماكياج fond de teint، اي كل وحده كتخصها حاجة زوينين. ايوا البنات ها نتوما باش تعرفوا البطارية ديال الخياطة راه عندي كاين الطروفيسات، الكوفيل، المسطرات، السنتيم، كلشي موجود. ال matériel ديال الخياطة صراحة ندمت البنات والله، ما عنديش الماكينة ديال الخياطة، غير نحاول نفرط فيها. نقول les pinceaux ضروري البنات منهم. البنات انا غنشارك معكم الروتين ديال الرجيلات، ناري ناري كنحكم كيرجعوا هكا كيديروا كيشقشقوا كيلمعوا. شنو غنجرب معكم الروتين ضروري، غنشد الوالدة رجليها ولا ولدي ولا اي واحد، ضروري غندير واحد اللي نوبتو وغنفركهم ليهم. كاين واحد ال gommage ومن داكشي كيولوا الرجلين هكا كيديروا كيلمعوا، كيوليو بحال ديال les bébés، كيرطابو كيدير لهم كريم فازلين. هاد الخيط غالبا كنحطوه هنايا البنات ملي كنبغي هكا نحيد الزغب من وجهي. شوف واش كنديرو لراسي اختي، قلبت على غالبا راسي طيب في جبالي، راسي نحيد الزغب من وجهي بوحدو بالخيط. ندير راسي كلشي كنديرو بوحدي، ما كنديرش شي حاجة في الصالون، شي الماكياج الا كان شي عرس والله ما نماكي في الصالون قسما بالله، كنماكي راسي اختي داكشي خفيف ظريف خفاف زربن يبان على مزويناتو. لاش داك كثرة الماكياج داكشي كيحيد السر على البنات والعيالات. ايوا البنات هادشي اللي كاين، داكشي خفيف ظريف يبان بنادم نقي ومنظم، بلا ما يكثر قوة الماكياج داكشي راه. والبنات ها نتوما كي قادين داكشي ولا مستف مقاد منظم على حقو طريقو، كلشي يتقاد البنات كلشي. المهم غنجمع هاد الروينه اللي درت هنايا. ايوا هذا الجيل كنغسلو به وجهنا، الجيل ديال nettoyant. ايوا هذا ديال ولدي اختي كنبوكلي لي به الشعر، ندير ليه bouclage. وهذا ديال اللحم البنات. ايوا وكل حاجة عندها هادشي اللي كاين. نجمع هادو هنايا، شوفوا هنايا الصراحة باقا مقاده، ما كاين لاش نجمع هنا الصيكان باقي مقادين، كاين لاش نجبدهم. ايوا حتى لهنا شكون نسترجم الضو. ايوا حتى لهنا وحبسنا سالينا اختي، ساليت معكم الروتين ديالي ديال اليوم ديال النظافة، جمعت الدنيا قاديت المعون ديالي اختي وقاديت الروينه. ايوا البنات كنشاركوا معكم الروتينات ديالنا، ولفنا ضروري نبارطاجيو معكم اي حاجة الحمد لله. ايوا نتمناو نكونوا خفاف على قلوبكم، وشكرا لكم بزاف على المتابعة ديالكم، شكرا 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 من القلب البنات الخوت الخواتات، كلشي راكم في القلب، وشكرا لكم بزاف وراكم معنا في اي موقف في ايتها مواقف، كنا في الدار راكم معنا، كنا في الزنقة راكم معنا، كنا خارجين راكم معنا. المهم وشكرا بزاف لكم على المتابعة، وعافاكم ما تنساوناش البنات ولا الخوت، كلشي اللي متابعينا ما تنساوناش عافاكم من les likes، اللي تفرج في la vidéo يتفرج فيه من الاول حتى الاخر ويدير les likes اختي، وما خسرتي والو، partager la vidéo مع صحابك مع صحاباتك مع الناس اللي كتعرفي في اي groupe، partager لي اختي la vidéo ديالي، تفعلي الجرس باش يوصلك دائما الجديد اختي ديالي. شكرا بزاف لكم، السلام عليكم البنات، مع السلامة.